أن هذا الدين وأن التعاليم الإلهية إنما جاءت لإقرار السلام، حتى لا يظلم عبد ولا حر، وحتى لا يظلم رجل ولا امرأة، وحتى لا يظلم ذكر ولا أنثى، وحتى لا يكون الحكام مستبدين طغاة، بل يكونوا خدمة للإنسانية، وحتى لا يكون هنالك إساءة للإدارة من جميع أنواعها، حتى يكون الناس كلهم إخوة متحابين يتآخون في أنهم عبيد الله، ويتآخون لأنهم أبناء آدم وحواء. لابد أن توجد هذه الأخوة الإنسانية. لقد كانت المدرسة المحمدية تخرج هؤلاء الدعاة الأبطال الذين انتشروا شرقا وغربا، فامتد سلطان الإسلام والسلم والأمن والأمان على العالم كله، ودخل القارة الأوروبية عن طريق الأندلس، فانتقل التعليم الإسلامي إلى ألمانيا وفرنسا وبريطانيا وهولندا وبلجيكا وإلى آخر ما هنالك من البلدان، ومنها انتقلت إلى أمريكا، وانتقلت من إيران إلى تركستان وخراسان والصين والمناطق الشرقية البعيدة. كان هذا هو العمل، ويجب على أهل المدارس الآن، سواء كانت هي مدارس في الهند أو مدارس في السعودية أو مدارس في أي بلد، لابد أن تكون الانطلاقة الأولى، أن تكون هي الأساس، وأن ينطلق العلماء والطلاب من هذه المدارس يبشرون وينذرون ويدعون إلى الله الناس جميعا، من دون أن يكون هنالك تفريق. لو قام هؤلاء العلماء والطلاب يحملون هذه الرسالة ويبينون للناس أن هذا النظام التعبدي والنظام الاقتصادي والسياسي والنظام الإداري والأنظمة كلها، هذه كلها إنما أنزلها الله تبارك وتعالى ليعيش الناس في سلام وفي وئام وفي أمن وأمان. فالإسلام من السلم، والله هو السلام، والله هو المؤمن، والإسلام يهدي إلى سبل السلام، فكل سبيل ممهد للسلام والأمن والإيمان. نرجو أن يتخرج طلابنا في هذه المدارس والجامعات في العالم الإسلامي كله، وقد وقع العالم الإسلامي في قبضة الاستخراب، ثم تسلط عليه الجبابرة القتلة المدمرون للبلدان والدول والحكومات. لابد أن يتخرج وأن يخرج هؤلاء الطلاب ليعطوا عهد الأمن والأمان للبشرية جميعا إن شاء الله. وإن هذه الجامعة الإسلامية هي فرع من فروع ندوة العلماء التي توجد في مدينة لكنو، والتي أسسها العلامة محمد علي المنقيري في بداية القرن الرابع عشر الهجري. قامت تلك الحركة التعليمية الإصلاحية وانبثت هذه الحركة، ووصلت فروعها إلى كيرلا وإلى كشمير وإلى بومباي وإلى بنغالا، فلم تبقى ولاية في الهند حتى خارج الهند من البلدان المجاورة والبعيدة إلا وأقيمت فروع ندوة العلماء. ووصلت حركة ندوة العلماء التي هي الحركة التعليمية الإصلاحية الوسطية، التي تعرف الاتزان والاعتدال، وتعرف كيف تطبقه في مناهجها وفي مقرراتها وفي إرسالياتها ودعاتها ومبشريها. والحمد لله أدوا دورا بارزا، وأنتم تستطيعون أن تقيسوا تلك الحركة التعليمية والإصلاحية الكبيرة عن طريق هذه الجامعات الإسلامية التي قامت والحمد لله بالخدمات العظيمة في مجال التعليم وفي التربية وفي التأليف وفي التحقيق وفي البحث وفي الدعوة إلى الله وفي إقامة المساجد والمراكز الإسلامية وغيرها. والقصة طويلة، وقد قص علينا بعض القصة الأخ العزيز محمد إلياس الندوي، ولا شك أن في الجعبة كثيرا، وستسمعون إن شاء الله